عشان انتوا كلامكم ببلاش وطلعتوا تخفلوا على النت على وشي مش استعجال الزعل بيمسكوا على الزيت. انا هقطع على الشيشه استاذ على منزل وهديكوا بالريت. انا عمك ما زميلش عيال وممسح على الطش. خلاص يا اخوانا، رمضان خلص وشهر الفرحه والصيام خلص والشيطان اتفك بقى من السلاسل والقيود ودخلنا في ايام العيد. هنشوف التيك توك في مرحله غريبه جدا. تعالوا مع بعضينا نبدا حلقتنا. مساء الفل عليكم يا ابطال اليوتيوب، يا رب دايما تبقوا بخير. قبل ما نبدا الفيديو النهارده، شكرا لكل حد بيدعمني، شكرا لكل حد يعمل لايك وكومنت وشير الفيديو. لو انت لسه جديد واول مره تشوف العبد لله، انزل دلوقتي حالا اعمل سبسكرايب في القناه، ايوه اشترك في القناه عشان نوصل ل 100,000 اخ واخت في اسرع وقت. وما تنساش تبعنا على الانستجرام، اللينك موجود في صندوق الوصف في الديسكربشن وفي اول كومنت. شكرا لكل حد كان بيسال عليا الفتره اللي فاتت. وعشان ما اطولش عليكم، فيديو النهارده دمار شامل. فتعالوا مع بعضينا نبدا حلقتنا. خلاص قلت لكم شهر الفرحه والصيام خلص. خلاص هنشوف بقى البنات ترجع تحط وشها تاني في علب البويه. ابن اللعيبه يا فاجر. انت خطبت قبل كده؟ بصراحه خطبت مره بس فتحت. خير. تستحمل حد يهينك ويشتمك ويضربك ويشدك من شعرك؟ لا طبعا ما استحملش. هو كمان ما استحملش. استر علينا يا رب. لا انت حاجه وهم حاجه. هو اكيد مش ما استحملش الضرب والاهانه، هو اكيد ما استحملش الامكانيات الجباره. باولو ما انتش يا باولو، ما انتش يا باولو، ما انتش يا باولو. لا ثانية واحدة بس. رضا البحراوي بيقول ايه؟ دقيقة واحدة كده هدى عليا. خلاص طلعنا من مرحلة البويا والدهان، دخلنا في مرحلة المولات والخروجات. بقول لك أول يوم للعيد شفنا مواهب، يعني كل حاجة النفق مفتوح. نكمل. انت مش لابس بامبرز، روح البس بامبرز يالا، ده لا كلام فاضي. ايه انا سامع الحق يكسب الدين، فتعالوا نتعار انا فتح كلامي ببدأه مش خير، وتعالوا نتصار انا حيرتي الحالي مفيران الدين، على حسب نوع ضروب في دماغي من الشرب. حكي وسرد كتير بقى. ايه يعني ايه كده بقى؟ ايه لسه بقى في اول يوم في العيد بقى ومستنيه الدنيا تهدى. اما هي في البيت كده، اما بره البيت هتعمل فينا ايه؟ حاسب كده حاسب كده حاسبي كده مشوني كده بقى عشان نو كومنت. انا مش هتكلم عزيزي المشاهد ومش هقول حاجه. انا قلت لك خلاص احنا جايين نتفرج على بقى ايه بعد ما رمضان خلص ودخلنا في فقره العيد. لسه بقى هنشوف فقره العيد والعيديه، يعني لسه في فقره تانية بتاعت العيد والعيديه بس هنخليها في فيديو تاني، فنتابع. اسيب المكان وامشي ولا اسيب الدنيا كلها وامشي؟ انا سامع الحق يسيب الدين، فتعالوا نتعار انا فتح كلامي ببدأه مش خير، وتعالوا نتصار انا حيرتي الحالي مفيران الدين، على حسب نوع ضروب في دماغي من الشرب خطير، على عيني يا جدعان هو فين اهالي البنات دي؟ فين اهاليهم؟ فين بوليس الاداب؟ طيب فين اي حد؟ فين الرقابه يا جدعان؟ الحقونا قبل ما يدمرونا. احنا عمالين نعمل حمله تطهير المجتمع مع الاستاذ المحامي المحترم المستشار اشرف فرحات، وبندعمه في كل حاجه بيعملها، وبنحاول نعمل حمله تطهير المجتمع وماشيين عليها، ماشيين على النهج. بنطلع نجيب الاشكال دي نتكلم عليها عشان نقول لهم يا جدعان خدهم اهو بلاوي اهي موجوده على السوشيال ميديا وعلى الساحه، مش شخص ولا اتنين. احنا ماسكين في المشاهير، لا ما لسه في ناس بتحاول تتشهر، فالحقونا قبل ما يسوحونا. حبيتك من غير تمثيل وشفت معاكي. انا يعني مش هينفع اقول اللي جاي، مش هينفع. ولكن بالنسبه للناس اللي مستغربه اللوكيشن اللي ورايا ده مؤقتا عشان انا بس بعمل باك جراوند جديده وبعمل استوديو جديد، فبظبط دنيتي عشان اجيب لكم حاجات احسن. ولكن انا قررت ان انا ما استناش، لان الكلام ده كله لسه هيخلص بعد 10 ايام، لسه 10 ايام. فقلت مش كفايه الناس محرومه مني وانا محروم منهم طول شهر رمضان، كفايه بقى نرجع نلم الشمل اللي جاي.
البنت الصغيره وبتقول لك اول فرحه اللي هي اللي بالاغرى على فمها تطلع البنت لامها على طول. حاولوا تنقذوا الجيل اللي جاي، حاولوا تنقذوا ما باقي مننا. يعني احنا عايشين في كوكب ما يعلم به الا ربنا بصراحه. يا رب قدرنا صوم السنة دي يا رب. انا مش عارف انا بفطر ليه، يمكن عشان السجاير، جايز عشان بجوع، بس يا رب قدرنا صوم السنة دي. الواد ابني كبر ولما هتصومي فين؟ رمضان خلص، هنصوم فين سعادتك؟ خلاص اللي صام صام واللي طرطار، مفيش تاني. احنا في العيد، احنا بقول لكم العيد والعيديه، فده العيد. تعالوا بقى نشوف العيديه. هتقلعه ولا ايه؟ هتقلعيه؟ هتاخدي منه بنطلونه بسكره؟ هتاخدي منه البس ولا تاخدي منه ايه؟ مش فاهم. قلت لك يا سعادتك في بدايه الفيديو في العيد والعيديه، ده كان فيديو العيد، واخر مقطع شفناه معانا ده العيديه. فالفيديو اللي جاي اللي هو بكره بقى هيبقى فيديو العيديه، فلازم ما دام شفت الفيديو ده تشوف الفيديو اللي جاي عشان تبقى شفت العيد والعيديه. هم البنات دول ما يعرفوش ايه اللي حصل لسلمى الشيمي؟ طب البنات دول ما يعرفوش ايه اللي حصل لانوش؟ طب انتوا ما بتتعظوش من اللي بيحصل ليه؟ سلمى الشيمي لسه واخده سنتين، يعني انتوا كمان عايزين تاخدوا سنتين ولا انتوا هتعملوا فينا ايه؟ ما خلاص يعني ياجوج وماجوج كانوا محبوسين وما زالوا محبوسين، بس لو طلعوا مش هيلاقوا حاجه يعملوها. كل سنه وانتم طيبين على كل اخواتي، سنه سعيده عليكم ورمضان كريم وعيد سعيد على الجميع، وربنا يجعلها سنه سعيده علينا جميعا. ولكن بنحب نقول خلوا بالكم من عيالكم ومن امهاتكم ومن بناتكم ومن اخواتكم، عشان احنا في كوكب زحل ده زحل يمكن ارحم. ده احنا ايه مش عارفين احنا فين اساسا. فاحب اقول لكم ان انا كنت مختفي الفتره اللي فاتت عشان خاطر قلت لكم شهر رمضان ما ينفعش انزل فيه المحتوى ده، وكمان عشان بظبط استوديو جديد ان شاء الله يعجبكم. فما تنساش لايك كومنت وشير الفيديو، ما تنساش تعمل سبسكرايب في القناه لو انت لسه جديد، تابعنا على الانستجرام زي ما قلت لك، اللينك موجود في صندوق الوصف والديسكربشن وفي اول كومنت. اشوفكم في فيديو جديد. جود لك يا احلى اخوات في الدنيا.